السلام عليكم. دخل الإسلام شبه القارة الهندية عبر 4 جذور أساسية. أولاً التجار العرب والفرس الذين وصلوا سواحل المالابار والجوجرات منذ القرن السابع، فأنشأوا أولى الجماعات المسلمة والتبادلات التجارية والثقافية. ثانياً الفتوحات السياسية، وأشهرها هجوم محمد بن قاسم على السند عام 712 ميلادياً، ثم موجات السلاجقة والغزنويين والغوريين التي مهدت لقيام سلطنة دلي في القرن الثاني عشر. ثالثاً التيارات الصوفية مثل البقيشتية والقادرية والنقشبندية التي دخلت بالدعوة والتعليم وخدمت التماسك الاجتماعي. ورابعاً الرعاية السياسية والثقافية، سلاطين وحكام ورعاة للعلم والعمارة، فولدت مدارس وخانقاهات ومراكز فقهية، وبرزت الثقافة الفارسية، ثم تطور الأدب الأزدي. باختصار، تجارة وفتوح وصوفية ورعاية سياسية، منها نشأت الحضارة الإسلامية الهندية المميزة. تابعونا كل يوم أربعاء لحلقة جديدة من طوائف الإسلام في الهند. في اختلاف الطرق يبقى النور واحدا.